السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هاد لا فيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. اذا هاد الدرس هذا غادي يكون هو ديال في فير ان ريسي دافونتور. اذا كيفاش فير ان ريسي دافونتور، غادي نشوفوا كيفاش ممكن نكتبوا واحد لو ريسي، واحد القصه ديال المغامره، يعني اللي تكون فيها واحد المغامره. اذا غادي نشوفوا كيفاش ممكن نكتبوها. غادي نحاولوا نقراو بعدا واحد النص اللي هنا تيهضر لنا على واحد المغامره ولا واحد لافونتور هنايا، غادي نحاولوا نجاوبوا على الاسئله ومن بعد غادي نحاولوا حنا نكتبوا واحد الريسي دافونتور. إذا غادي نشوفوا je comprends comment ça fonctionne. إذا نحاولوا نقراو شنو مكتوب عندنا. seul au monde، يعني كاين بوحديتو في لو موند. إذا غادي نشوفوا نقراو seul au monde. Depuis la mort de son père, le garçon partageait son temps entre ses tâches et son plaisir. Il chassait du gibier à poil et préparait les pots de lapin et entassait des provisions. La saison des baies terminée, restait à fumer et sécher de la viande. Telles étaient les tâches nécessaires, le plaisir consistait à traquer impitoyablement les renards. Jean-Luc Desjons, Le premier chien, le livre de poche jeunesse 2008. إذا كما تلاحظوا عندنا في هذا النص هذا بأن كيقول لك سول أو موند، يعني بقى بوحديتو في لو موند بعد ما مات الأب ديالو. شنو ولا تيدير هاد الدري هذا، هاد لو بتي غارسون؟ ولا تيمشي تيصيد داك لي جيبيي، داك الطرائد هادوك اللي تيتصيدوا في الغابة بحال الحجل وقنية وهادوك تيصيدهم. إذا شنو ولا قالك تيستعمل داك الجلد ديال القنية وتيديرو بالنسبة لي بروفيزيون ديالو. وبالنسبة قالك إيه غيستا فيمي أسيشي لا فيوند، يعني وبدا يحاول يبخر ويحاول يدير يسيشي داك لا فيوند، يعني يحاول ييبس داك اللحم اللي عنده باش من بعد تيولي ياكلو، باش من فاش تيحتاجو تيولي ياكلو. إذا لو طون ديالو كان تيدوزو غير في التصياد ديال الطرائد هذا في الغابة، يعني هذه مغامرة. إذا غادي نمشيو للسؤال الأول. قالك دو كي ساجي دون سو ريسي، شنو عندنا في هذا لو ريسي هذا. إذا Il s'agit d'un garçon qui vit en solitaire dans la nature. إذا عندنا واحد لو garçon اللي عايش بوحديتو في la nature، في الطبيعة. إذا il s'agit d'un garçon qui vit en solitaire dans la nature. solitaire يعني بوحديتو وحيدا. نمشيو للسؤال الثاني. قالك en quelle saison sommes-nous dans le texte. إذا في أين سيزون، في أين فصل حنا في هاد هنايا. إذا هما قال لك لا سيزون دي بي تيرميني، إذا الموسم ديال التوت سالا. وقتاش تيكون عندنا موسم التوت؟ اذا تيكون عندنا في الصيف. موسم التوت هو لا سيزون ديبي. اذا سالا الموسم ديال التوت. شنو من بعد الموسم ديال التوت تيجي؟ اذا هو تيجي من بعد الصيف تيجي الخريف. اذا حنا غادي نكونوا هنايا في الخريف. اذا سو ريسي سو باس اون اوتون. لا سيزون دي بي اي باسي، يعني لا سيزون دي بي دازت. اذا هاد لو طون هنايا، هاد لا سيزون هادي غادي تكون هي لوطون، هو الخريف. بالنسبه للسؤال الثالث قالك كيل سون لي زوكوباسيون دو سيت انفون. شنو هما الانشغالات ديال هاد لونفون هذا، شنو تيدير. اذا Les occupations du jeune garçon: chasser le gibier à poil يعني تيصيد داك الطرائد. préparer les peaux de lapin تيدير les peaux de lapin يعني تيدير الجلد، تياخد الجلد ديال القنية. entasser des provisions تيحاول يخبي داك لي بروفيزيون ديالو، الاحتياجات ديالو. fumer et sécher de la viande يعني تيحاول يحاول يطيب، تيدير fumer اللحم ويحاول ييبسهم. و traquer les renards ويحاول كذلك التراك لي غونار، يعني تيحاول يصيد لي غونار. اذا هنايا كاين اما فيهم بزاف، كاين فيه طاش نيسيسير و بليزير. اذا كاين شي حوايج اللي تيديرهم باش هو تيستافد منهم باش ياكل، وكاين شي حاجه اللي تيديرها كوم بليزير بحال تراكي لي غونار تيديرها كوم بليزير. اذا ان شاء الله دابا غادي نحاولوا ندوزو لاكتيفيتي 1. اكتيفيتي 2 غادي نحاولوا نشوفوا في لاكتيفيتي 1. قالك فواسي دو باساج، ولكن قبل نشوفوا كيفاش ممكن نديرو، نشوفوا داك ميزوتي بوغ ايكري كيفاش. شنو هو ان ريسي دافونتور. اذا بوغ ريديجي ان ريسي دافونتور جو دوا بونسي. شنو خاصك، فاش خاصك تفكر الا بغيتي دير ان ريسي دافونتور. اذا خاصك تفكر في لا سيتوياسيون انيسيال. لا سيتوياسيون انيسيال هي
الحالة البدئية اللي تتكون يعني حالة عادية تيكون فيها لو كالم، يعني ما كاين حتى شي حاجة، تتحاول تكتب شي حاجة. إذا بالنسبة للحاجة التانية هو لو نو دو ليستواغ. شنو هي لو نو دو ليستواغ؟ هي العقدة، يعني العقدة هي اللي تيطرا فيها شي حاجة، إما شي مشكل ولا شي حدث ولا شي دونجي ولا شي خطر ولا، يعني أنا في داك ليستواغ فاش تنكون تنعاود خاصني ضروري نكون عندي لو نو، داك لو نو ديال ليستواغ هي فين عندي تيكون تيوقع واحد المشكل ولا شي حاجة تتكون. إذا ومن بعد تنجيو لا سيتياسيون فينال، في لا سيتياسيون ولا الحالة النهائية هي باش غادي تسالى القصة. إذا هذاك لو نو تنحاولوا نلقاو ليه الحل، يعني تلقى الحل لديك العقدة اللي دارت، يعني هي فاش غادي تولي عاود غادي نرجعوا في لا سيتياسيون فينال غادي نرجعوا ليطا انيسيال اللي بدينا بها اللي هو ديال لو كالم، يعني ما تيبقاش لو كالم. وبالنسبه لو نو دو ليستوار هو كنلقاو هو ليليمون اللي كيبولفيرس لاكسيون، هو العنصر اللي تيقلب لينا القصه، يعني تيكون عندنا لو كالم، تتكون عندنا بحال تنعاودوا على شي حاجه كالم يعني تنعاودوا، وتتجي عندنا واحد ليليمون اللي تيقلب لنا القصة. غادي نشوفوا كيفاش هاد لو نو دو ليستوار، ومن بعد تنرجعوا لا سيتياسيون فينال اللي هي تنرجعوا لا سيتياسيون دو كالم. إذا à créer une situation difficile où le personnage est exposé à un danger à m'en tenir au danger que j'ai choisi à émouvoir le lecteur. إذا أنا تنحاول نكتب واحد لا سيتياسيون اللي ديفيسيل، تنحاول نشوازي لي بيرسوناج وكنقول لي بيرسوناج فاش يكونوا في واحد المرحلة ديال الخطر، يعني هنا فاش نهضروا على لو نو دو ليستوار، ومن بعد تنحاول نحرك داك لو ليكتور يعني القارئ، تنحاول نحرك فيه يعني هو يحاول يعيش معايا في القصة. إذا دابا غادي ندوزو l'activité 1. قالك voici deux passages qui énoncent le nœud d'une action, imagine et rédige la situation initiale correspondante. إذا عندنا في هاد جوج ديال لي باساج عندنا لو نو يعني العقدة ولا هو المشكل ولا ليليمون كي بولفيرس لاكسيون. اذا عندنا في هادو بجوج قلنا لو نو. غادي نحاول نكتبوا الحاله البدائيه، يعني نحاول نتذكر ولا نتخيل لا سيتوياسيون انيسيال. اذا نشوفوا الاولانيه، قالك brusquement j'ai cessé de jouer, toute mon attention était captée par un serpent qui rampait autour de la maison et qui semblait se promener. Je me suis approché, j'ai ramassé un roseau par terre et j'ai enfoncé ce roseau dans la gueule de la bête. إذا شنو عندنا في هادي قال لك واحد اللحظة كان تيلعب، حبس اللعب بقى حاضي واحد الحنش، واحد لو سيربون اللي كان تيدور على لا ميزون تما. إذا هو كان تيجمع واحد شوية ديال الربيع باغ واللي تيديرو في الفم ديال لا بيت ديال شي بقرة ولا نعجة ولا شي حاجة. إذا هنايا عندنا واحد لو نو، يعني شنو هو هاد لو نو هادي؟ هي شاف واحد الحنش تيدور بالدار. إذا في الأول شنو غادي نحاولو نتخيلو واحد لا سيتياسيون انيسيال باش بدات القصة، باش جات عندنا هاد لو نو. نشوفو الباساج التاني قالك tout d'un coup, le vent s'est mis à souffler vraiment très fort. Le bateau s'est mis à pencher dans les grosses vagues. Le capitaine du navire a décidé de rentrer au port le plus rapidement possible. إذا هما كانوا غاديين في لو باتو، جا واحد اللحظة هو بدا الريح تيضرب بالجهد، الباطو بدا تيدخل في واحد لي غروس فاغ، واحد المواج كبارين. إذا هذاك القائد ولا الربان ديال السفينة قرر باش يدخل لأقرب ميناء، بحيث فاش ولاو الأمواج عاليين يعني غادي يغرق الباطو. إذا هو قرر باش يرجع لشي ميناء اللي قريب. إذا هنايا عندنا كذلك لو نو. إذا غادي نحاولوا نشوفوا واحد لا سيتياسيون انيسيال باش بدات هاد القصة هادي. إذا أنا غادي نحاول نكتب لكم لا سيتياسيون انيسيال ديال واحد لو باساج من هادو بجوج. أنا شوازيت لو باساج الأولاني، ممكن المهم بحيث ما يمكنش نكتب لكم كلشي هنايا. إذا غادي نشوفوا لو باساج الأولاني بالنسبة لاكتيفيتي 1. J'étais enfant et je jouais près de la maison، يعني كنت طفل وكنت تلعب جانب ديال لا ميزون. Quel âge avais-je en ce temps-là? Je ne me rappelle pas exactement. Je devrais être très jeune encore, 5 ans, 6 ans peut-être. Ma mère était dans la maison, près de mon père, et leur voix me parvenait, rassurante, tranquille. إذا قالك هو كان عنده في عمره واحد تقريبا 5 سنين 6 سنين، كان تيلعب بجنب لا ميزون، وكان تيسمع بأن لا مامون ديالو لو بيغ كاينين في الدار الداخل وهو كان على برا. إذا هذه هي لا سيتياسيون انيسيال اللي بدات بها القصه، كانوا ترونكيل وكذا. من بعد جات هاد لاكسيون ولا لو نو، هاد لاكسيون
اللي شاف فيها واحد الحنش اللي تيدور بلا ميزون. إذا هذا هو لو باساج، أنا حاولت نكتب لكم لا سيتياسيون إنيسيال. كل واحد غادي يحاول إيماجيني واحد لا سيتياسيون إنيسيال، ممكن تختاروا إما الباساج الأولاني ولا الثاني وتخدموا عليه. إذا نمشيو لاكتيفيتي 2، قالك إيماجين لو نو دو ليستواغ سويفونت. غادي نحاولوا نديروا واحد لو نو، واحد العقدة ولا واحد المشكل اللي غادي يكونوا فيه هادوك لي بيرسوناج اون دونجي. إذا nous étions en août، يعني كانوا في لو موا أوت، يعني شهر 8 شهر ديال الصيف. إل إيتي ميدي، كانت 12 ديال النهار. ان شون دو هوت هيرب اندولي او فون شون، يعني كان في واحد الحقل اللي فيه داك العشب، ولكن كان يعني كارم غادي يكون. إذا وكان الهواء سخون. nous nous y sommes engagés mon ami et moi، يعني كانوا هما تيدورو هو لامي ديالو. إذا غادي نحاولوا نشوفوا لا سيتياسيون، ولا قلنا لو نو ديال هذه هي لا سيتياسيون انيسيال باش بدينا. غادي نحاولوا نشوفوا اذا شنو غادي ممكن يوقع. كانوا ذلك ممكن تشعل العافيه باغ اكزومبل. اذا نديرو نشعل العافيه. اذا soudain la fumée a commencé et le feu s'est déclaré sur le terrain et mon ami et moi avons commencé à appeler à l'aide. Environ 10 minutes, la famille et les voisins se sont rassemblés autour de nous et nous avons commencé à éteindre le feu. إذا واحد اللحظة قال لك بدات الدخان تيطلع والعافية وهي تشد. يعني ما عرفوش العافية منين جات، المهم العافية شدات مع كان الحرارة، وداك اللاغب كان تا هو يابس ومع الصيف. إذا شدات العافية وهما شنو داروا. قالك فاش ناضت العافية بداو تيطلبوا النجدة. واحد العشرة دقائق صافي، مع كانوا قرابين شوية لداك الدوار اللي فيه، تجمعوا العائلة ديالو والناس والجيران وبداو تيطفيو في ديك العافية هذيك. إذا هذه هي لو نو اللي حاولت انا ندير لكم ديال هاد ليستوار هادو. كل واحد ممكن يختار شي نو اللي يتخيلها ويديرها على هاد لاكتيفيتي دو. اذا نمشيو لاكتيفيتي 3، عندنا بزاف ديال لي زاكتيفيتي تما. انا بالنسبه لهاد لي زاكتيفيتي كاملين غادي نحاول نقراهم لكم ونشرح لهم لكم، وغادي نحاول نكتب لكم واحد لو ريسي دافونتور هنايا. اذا بالنسبه لاكتيفيتي 3، قالك ايماجين لو نو دو ليستوار سويفونت، يعني غادي نحاولوا نديرو لو نو بحال اللي درنا قبيلات. Le nœud هذه فيها le nœud. إذا c'était un homme pressé. Il est arrivé en courant visiblement il cherchait quelque chose. يعني جا واحد الراجل اللي بحال بريسي، بحال مزير بشي حاجة، جا تيجري وبدا تيقلب على شي حاجة. إذا غادي نحاول نخترع شي حاجة علاش تيقلب وشنا هو السبب اللي مخليه بريسي. غادي نحاول ندير واحد لو نو ديال هاد ليستواغ هادي. بالنسبة لاكتيفيتي 4، قالك imagine une suite au récit de l'enfant seul dans la nature en mettant ce dernier en situation de danger. إذا غادي نحاول نكتب واحد لاسويت ديال واحد القصة ديال هاد لونفون اللي قرينا لونفون سول دون لا ناتور. يعني هو هذاك اللي قريناه بأنه تيصيد القنية وتيصيد الجيبية وتيتراكي لي غونار. إذا غادي نحاول ندير واحد لا سيتياسيون اللي يكون هو فيها في خطر. بحالاش؟ بحال نقولوا بأنه هو تعرضوا ليه واحد المرة، بغا يتراكي داك لي غونار وشدوه داك لي غونار، شدوه شي جوج ديال لي غونار وبداو عضوه وبدا هو تيضارب معاهم وفي الاخر ربحهم ولا قتلهم ولا شي حاجه. يعني نديرو فيها واحد لا سيتوياسيون اللي يكون فيها هاد لونفون اللي يكون فيها في خطر. L'activité 5 قالك fait le récit d'une aventure qui était réellement arrivée un jour en utilisant je. غنحاول نكتب واحد لو ريسي دافونتور اللي غادي نستعمل بحال نهضر على راسي، نستعمل فيه جو اللي هي اللي réellement arrivé، يعني يلاه جات ولا أنا عشتها ونحاول نستعمل فيه جو. واخا ما نكونش عشتها يعني غادي نحاول نخترع شي قصة اللي تكون. بالنسبة للاكتيفيتي 6، قالك imagine une aventure qui pourrait t'arriver et qui se termine bien. يعني حاول تخترع واحد ولا تخيل واحد لافونتور، واحد المغامرة اللي تكون اللي غادي تجي واللي غادي تسالى بنهاية زوينة. إذا أنا حاولت نكتب لكم واحد الغيسي دافونتور هنايا ديال دي بيرات دون لافيون. إذا واحد القراصنة اللي كانت واحد الرحلة في الطائرة، وواحد القراصنة بغاو يديو الطائرة. On y va et c'est le commandant. Veuillez attacher vos ceintures. Nous allons décoller. Il est possible que nous rencontrons les ondes de turbulence. Merci. إذا قال لهم ممكن تاتاشيو، يعني تشدوا لي سانتور ديالكم، غادي نقلعوا الطائرة غادي تقلع
تقلّع قال لهم يقدر يكونوا فيها les zones de turbulence يعني les zones اللي يكونوا فيهم اضطرابات، إذا داك الشي علاش خصكم تاتاشيو les ceintures ديالكم. On émet mais les gaz décollent quelques instants après le décollage. إذا هذا قبل ما يديكولي الطيارة. Bon, je fais les annonces, chers passagers. Et c'est le copilote, plutôt le copilote. Et c'est le copilote. Nous avons décollé pour un vol de 13 heures pour l'Australie. Vous pouvez maintenant vous détacher. إذا قال لهم فاش الرحلة انطلقت قال لهم بالنسبة لي باساجي راه غادي عندنا واحد لو فول اللي فيه 13 ساعة اللي غادي نمشيو فيه لأستراليا. إذا هذه هي لا سيتياسيون انيسيال كما تتشوفوا، لا سيتياسيون باقي فيها لو كالم عادية. هنا غادي يجي ليليمون بيرتورباتور ولا لو نو. إذا غادي نهضروا هنا غادي نقولوا soudain trois pirates de l'air armés entrèrent dans le cockpit. Les trois pirates assommèrent les deux pilotes, les ligotèrent et prirent leur place. Le chef des trois bandits dit à celui qui était très musclé: prends les commandes et va vers Dubaï. إذا في واحد اللحظة هما يظهروا واحد ثلاثة ديال القراصنة اللي شدوا هادوك لو بيلوت والكوبيلوت ديالو، شدوهم وحيدوهم من البلاصة ديالهم وقالوا لهم هما كانوا غاديين لأستراليا، قالوا بأنهم غادي خاصهم يحولوا الوجهة لدبي للإمارات. إذا فاش هنا باقيين ليليمون يعني هذا هو لو نو. غادي تجي ألفا 60 Alpha 7924, ici la tour de contrôle. Reprenez votre trajectoire vers Sydney. Alpha 7924, vous m'entendez؟ إذا هنا فاش ولات تتهضر معاهم لا تور دو كونترول تتهضر مع الطيارة بأنها شافتها خدات الديريكسيون ما بقاتش غادية في داك الشومان فيغ سيدني، ولاو غاديين لدبي. Coupe la radio demanda le pirate qui avait les cheveux bruns. Merci. Mais de la musique maintenant. إذا شنو قال ليه؟ قال ليه قطع على الراديو ودير الموسيقى، يعني باش ما يبقاوش يهضروا معنا هادوك الناس ديال لا تور دو كونترول. Quelques minutes plus tard, le pilote se réveilla et ne se souvenait plus de rien. Quand tout à coup il se souvint de tout, il demanda à un voyageur de neutraliser les malfaiteurs à l'aide des autres voyageurs. Ils ont gagné la bataille et les deux pilotes reprirent leur place et le vol continuera vers Sydney. إذا في واحد اللحظة هادوك لو بيلوت اللي كانوا معاه كانوا ضربوه كان مشى ما كانش بقى على الوعي ديالو. واحد اللحظة فاق، وفاش فاق طلب من واحد لو فواياجور قال له تعاونوا نتوما ولي فواياجور حاولوا تحيدوا هادوك لي مالفيتور، حاولوا وصافي بدات المعركة تما وهما يربحوهم. صافي شدوهم ورجع لو بيلوت والكوبيلوت ديالو للبلاصة ديالهم وصافي، والرحلة شدات الديريكسيون ديال سيدني لأستراليا كملت الطريق ديالها. إذا هذا هو إكزومبل ديال ان ريسي دو فواياج كيما شفتو اللي هو العنوان ديالو كان دي بيرات دون لافيون. إذا كل واحد ممكن يكتب ان ريسي دافونتور اللي تكون فيه واحد المغامرة اللي تكون فيه يعني شنو خصنا نحافظو على لا سيتوياسيون انيسيال، و لو نو اللي تيكون فيها دي بيرسوناج اون دونجي، ومن بعد لا سيتوياسيون فينال اللي غادي نرجعو لا سيتوياسيون دو كالم. إذا نتمنى لكم التوفيق، شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء، لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارتاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي طرح جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتين على الفيسبوك ولا انستغرام، غادي تلقاو الروابط ديالهم أسفل لا فيديو في صندوق الوصف، وإن شاء الله غادي نحاولوا نلبيو لكم الطلب في أقرب وقت ممكن. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.